السلام عليكم شباب بنات، ربي يحفظكم. قلت لكم هاي القطعتين المميزة، شكل والالوان كلش حلوة. طبعا جيلاتيني power hard boot، طبعا تخفيض مستمر. شوفوا الشكل، شكل الوشم مالته طبعا كلش راقي وحلو، نظافة 95%. هذا الشكل الجديد مميز، طبعا شكله كلش راقي وحلو. أكرر فقرة تحطيم الأسعار، 35,000 هاي القطع. دعم للأبطال، لا تنافس ولا غير موضوع، كسب الوجوه الطيبة، والكل تلبس هيك سكيتات حديثة حتى يقدر البطل يشتري power hard boot. تحياتي لكم.